أبرز الأخبار والتطورات في الولايات المتحدة الأمريكية، حيث فاجأ مذيع ومراسل شبكة NBC مشاهديه بإعلانه مغادرة العمل التلفزيوني خلال البث المباشر. من فضلك اشترك في القناة واعمل شير للفيديو لتعم الفائدة. وكشف المذيع والمراسل جوزيف أولومو الذي عمل لسنوات في تغطية منطقة العاصمة الأمريكية عن مغادرة شبكة NBC واشنطن، وذلك بشكل مفاجئ خلال ظهوره على الهواء. وقال أولومو للمشاهدين قبل نهاية إحدى نشراته: قبل أن ننهي الليلة لدي قصة أخيرة لكم. ووضح أنه بعدما يقرب من 10 سنوات في مجال البث التلفزيوني ستكون الليلة التالية هي آخر مرة ينزل فيها إلى شوارع منطقة العاصمة واشنطن بصفته مراسل أخبار محلي. وأمضى أولومو نحو 7 سنوات في تغطية العاصمة من خلال MBC4 وغيرها، حيث شارك في تغطية العديد من الأحداث والقضايا المحلية. وخلال كلماته المؤثرة تحدث أولومو عن علاقته بالمجتمع المحلي، قال أن تغطية العالم بأكمله لا تضاهي العمل كمراسل أخبار محلي، لأن المراسل المحلي هو الذي ينقل للناس ما يحدث في الأماكن التي يعيشون فيها. وأوضح أن مشاهدة الأحداث لحظة بلحظة ثم مشاركتها مع المشاهدين كانت تجربة مميزة بالنسبة لهم. ولم يكشف أولومو بشكل واضح عن خطته المهنية المقبلة، لكنه ألمح أنه يريد أن يمنح نفسه فرصة لتحقيق أحلام أخرى. وقال أن الإنسان غالبا ما يشجع على أن يحلم بشكل كبير، لكن ماذا يحدث عندما يكون لديه حلم أكثر من حلم؟ مؤكدا أن الحياة قصيرة للغاية ولا يريد الوصول إلى نهايتها، وهو يتساءل ماذا كان سيحدث لو تحقق هذا الحلم. وفي منشور على حسابه على الانستغرام أكد أولومو أنه سيبقى في المنطقة ولن يغادر منزله، ولكنه ترك الباب مفتوحا أمام التكهنات بشأن مستقبله المهني. وكانت بعض التكهنات قد أشارت إلى احتمال اتجاهه للعمل في مجال الطيران، إلا أن تقارير صحفية ذكرت أن التكهنات غير صحيحة. وفي ختام ظهوره حرص أولومو على توجيه الشكر إلى زملائه في NBC وإلى المشاهدين الذين شاركوا طوال سنوات عمله. وقال أن المشاهد قد يرى شخصا واحدا على شاشة التلفاز، لكن خلف الشخص يكون مئات الأشخاص الذين يعملون من أجل وصول النشرة إلى الجمهور. كما وجه الشكر إلى فريق NBC4 مؤكدا أن فخره يكون جزءا من هذا الفريق. وفي خبر آخر، موعد الإعلان عن زيادة الضمان الاجتماعي. وفي ملف اقتصادي يهم ملايين الأمريكيين، من المنتظر أن تعلن إدارة الضمان الاجتماعي الأمريكية عن زيادة تكلفة المعيشة لعام 2027 باسم كولا، وفي 14 من أكتوبر المقبل. وسيأتي الإعلان بعد صدور بيانات التضخم الخاصة بشهر سبتمبر من مكتب إحصاءات العمل الأمريكي، وهي البيانات التي تدخل في الحساب النهائي لنسبة الزيادة. وتشير التقارير الحالية أن الزيادة المتوقعة في عام 2027 قد تتراوح ما بين 3.6 إلى 3.8 مقارنة بزيادة بلغت 2.8 لعام 2026. بحسب التوقعات فإن الزيادة 3.6 قد تعني ارتفاعا متوسط المخصصات الشهرية بنحو $74، لكن الرقم النهائي لن يكون معروفا إلا بعد صدور بيانات التضخم الأخيرة. ويتم تحديد الزيادة السنوية في الضمان الاجتماعي بناء على مؤشر أسعار المستهلك للعمال في المنطقة الحضرية والمعروف باسم CPIW. وننتقل إلى خبر آخر، انفصال مفاجئ بين سيرايا وجوي. انفصال مفاجئ بين سيرايا وجوي باد بعد اتهامات بالخيانة. وفي أخبار المشاهير، أعلنت الممثلة والمغنية سيرايا ماكينيل انتهاء خطوبتها وعلاقتها بمغني الراب جوي باد بعد علاقة استمرت
عدة سنوات وأنجب خلالهما طفلهما الأول. وأعلنت قرار الانفصال اليوم من خلال بيان نشرته على حسابها في انستغرام، تحدثت فيه بصراحة عن الأسباب التي دفعتها لإنهاء العلاقة، وقالت أنها وصلت إلى مرحلة في حياتها أصبحت فيها مسألة اختيار نفسها والحفاظ على كرامتها أمرا ضروريا، مؤكدة أنها اتخذت قرارا صعبا بإنهاء خطوبتها وعلاقتها بوالد الطفل. وبحسب ما ورد بدأت علاقة الثنائي في عام 2023 بعدما التقيا خلال احتفال بعيد ميلاد أحد الأصدقاء على متن قارب، وازداد اهتمام الجمهور بعلاقتهم بعد ظهورها في أغنية شو مي لجو باد قبل أن تتأكد علاقتهم لاحقا. وفي يونيو 2025 رزق الثنائي بطفلهم الأول، وبعد نحو شهر أعلنوا خطبتهما في خطوة بدأت وقتها وكأنها تؤكد على استقرار العلاقة واستعدادهما لبناء أسرة معا. لكن سيرايا قالت أن العلاقة شهدت بحسب روايتها حالات متكررة من الخيانة. وننتقل إلى خبر آخر. ترامب يطرح فكرة تغيير اسم بحيرة أونتاريو إلى بحيرة أمريكا، بحيرة أونتاريو إلى بحيرة أمريكا، وينفي مزاعم بأنه سيتدخل في شؤون الكنديين الذين يتحدثون الفرنسية. ويعكس أونتاريو أو يقول أن أونتاريو إلى بحيرة أمريكا، حيث أن أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب صباح اليوم بأنه يدرس بجدية إعادة تسمية خطوته لإعادة تسمية خليج المكسيك إلى خليج أمريكا. يعني في الخطوة القادمة سيعلن تسمية خليج المكسيك إلى خليج أمريكا، وفي وقت مبكر، وذلك في وقت مبكر من ولايته الثانية، وهي ممر مائي دولي تشترك وتشرف عليه العديد من الوكالات الدولية. أونتاريو بحيرة ولكن ليست تماما مثل خليج المكسيك، فإن الفيدرالية والأقلية هناك. وننتقل إلى خبر آخر عاجل جدا. متعثرة ولا تدفع رواتب جيشها، هجوم جديد من ترامب ضد إيران. وهاجم الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إيران في منشور عبر منصته تروث سوشيال مع دخول الحرب بينهما إلى مرحلة جديدة من الضغط الاقتصادي. وكتب ترامب أن الجمهورية الإسلامية الإيرانية المتعثرة لا تدفع رواتب قطاع واسع من جيشها، وفي الوقت نفسه تقتل إيران المتظاهرين حتى في غير أوقات الاحتجاج بمعدلات غير مسبوقة. إنها الأزمة إنسانية ذات أبعاد كارثية ويجب إيقافها فورا. ومن جانبه أعلن وزير الخزانة الأمريكي سكوت بنسيت أن الولايات المتحدة ستفرض عقوبات على الدول والكيانات التي تتعامل مع إيران في محاولة لإجبار البلاد على الخضوع في غياب الضربات العسكرية